السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم باش نوريكم طريقة الدجاج المملول في الرمل. هو الدجاجة هذه هكا رانا تبلناها ورقناها، درنا لها التوابل. شوف كيفاش تقطر. هذه الدجاجة ومعاها الروز و la sauce تاع الروز وباش نديرو الفلفل المحشي اليوم، باش نحشو الفلفل بالروز. اهو الروز باش نحشوه بالفلفل بالطريقة هذه. بسم الله. هكا نحشو الفلفل. والدجاجة هذه متكونة من توابل كلها. هاي كيفاش شوفوا، هاو الفلفل كيفاش محشي. بسم الله. قرب زين، هاو الفلفل، هاو كيفاش نسكروا عليه بالطريقة هذه. ونجيبوا الآن نجيبوا الكيكوطة هذه. الكيكوطة هذه مختصة كان على التطيب على الجمر. الكيكوطة هذه بسم الله. دجاجة، بسم الله. الدجاجة اللي هي التوابل متكونة منها هي فلفل وتوابل وكل فاح وكروية وكزبر وما شابه ذلك. شوف بالطريقة هذه. وفلفل. نحطوا الدجاجة كيما هكا. قرب هنايا ورينا كيفاش تحط الدجاجة. نحطوا الدجاجة بالطريقة هذه هكا، ونزيدو نديرو la sauce تاعها هكا. هذه la sauce تاعها. وبعد ما نحطوا الدجاجة نجيبو هنايا الروز. الروز هذا نصبوه هكا بالطريقة هذه، الروز فوق الدجاجة هكا. قرب صور لهم هنا، قرب هكا. كيف نصبوا الروز هكا، نزيدو نهزو la sauce هذه، la sauce تاع الروز نصبوها هنايا. ومن بعد واش نديرو؟ الفلفل المحشي هذا كما وريناكم الطريقة نتاعه. الفلفل المحشي هذا هاك باش نديروه. قرب هنا. هكذا الطريقة نتاعه كيفاش يكون محطوط هنايا بالطريقة هذه. ونهزو حبات البطاطا كيما هكا ونحطوها. تو مازالت الطريقة الوحيدة اللي هي بسم الله نسكروا عليه الكيكوت. وري لهم هنايا كيفاش نديروا في الطريقة. ها هي وين الطريقة هنايا كيفاش نملوه في المردومة هذه نسموها المردومة. حب الآن بعد ما سكرنا عليه الآن نديروه هنايا نديرو كيكوت نسكروا عليه بالسلوفان هكا الطريقة هذه. نسكروا عنه بالطريقة هذه هكا. ومن بعد نردموه هكا بالطريقة هذه. والسلام عليكم، وإن شاء الله من بعد نوافقكم كيفاش في عملية التطيب. السلام عليكم. بعد ما ردمنا المردومة والمينامة مدة ساعتين من الزمن، الآن باش نحلوا عليها ونشوفوا كيفاش راهي طابت. بسم الله. بسم الله. بسم الله يا رب. الآن بعد ما خرجنا، با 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 با، بسم الله بسم الله، ربي يبارك ربي يبارك على هالمنظر، اللهم صل على النبي. شوف كيفاش طاب، با با با، شوف كيفاش طاب، بسم الله بسم الله على هالمنظر، ربي يبارك ربي يبارك. شوف الفلفل كيفاش طاب. والآن تو نوريكم كيفاش عملية التحضير تاعه. شوفوا ربي يبارك كيفاش طاب الفلفل وطاب ما شاء الله. هذا الروز وهذا الفلفل. شوفوا الفلفل ما شاء الله كيفاش طاب، الله يبارك. شوفوا كيفاش. ها الفلفل، شوف كيفاش ربي يبارك كيفاش طاب. الآن باش نشوفوا الدجاجة وش أحوالها. تو هذا الروز الله يبارك، روز بسمتي، ها ربي يبارك. شوفوا الروز هنا كيفاش. الله يبارك. نشوفوا الآن، ها شوفوا الدجاجة الآن، شوفوها كيفاش طابت الدجاجة. بسم الله، الله يا كريم، ما شاء الله الدجاجة ربي يبارك طابت تابة، اللهم صل على النبي. هاي الدجاجة كيفاش طابت، اللهم صل على النبي. جربوها، طريقة سهلة جدا جدا، ربي يبارك، طريقة ولا أروع، ربي يبارك. جربوها، شوفوا ربي يبارك كيفاش الروز كيفاش طاب، وشهية طيبة للجميع، وربي يحفظكم إن شاء الله. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. شهية طيبة للجميع، وربي يحفظكم إن شاء الله. شوف روز ربي يبارك، ومعاه كمية جاري، اللهم صل على النبي. وعلى خير، صحة عشاكم وربي يحفظكم.